إليكم الريتنج الأسبوعي الكامل للمسلسلات التركية. فمسلسل عائلة شاكر باشا يعاني من كثرة الشكاوى عليه، مما أدى إلى توقيف عرضه، وربما سيكون قد انتهى عند الحلقة السابعة التي عرضت الأسبوع الماضي. من جهة أخرى بدأ مسلسل جديد وهو السوق، الذي حقق مشاهدات جيدة منذ حلقته الأولى. كما امتنعت بعض المسلسلات من التجديد إلى مواسم ثانية كما كان مخططا لها، مثل مسلسلي القلب، الاسود والعبقري. ورغم المستوى الضعيف للعديد من المسلسلات، إلا أن القنوات تتأنى باتخاذ القرارات حول تحديد مصيرهم.